السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو. نبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. دنيا بطمة، سفيرة القفطان المغربي وأميرة الطرب العربي. دنيا بطمة، الأناقة والفخامة والجمال وكل شيء تتعجبو في الدنيا بطمة، بالغنى ديالها وبالحنجرة الذهبية ديالها ما شاء الله. نتمنى وبقوا معايا حتى الاخر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنسونيش بالتعاليق الزوينة ديالكم وب les likes والاشتراك باش كل مرة يوصلكم الجديد. السلام عليكم.